سلام إخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات الاستعداد لمباراة التعليم فيما يتعلق بالتربية البدنية أو إغناء المعارف فيما يتعلق بالإديوكاسيون فيزيك إي سبورتيف. المهم إخوان، إذا كنتي أول مرة كتفرج فيا منتنساش دير أبوني وتفعل الجرس وتخلي شي كومونتير زوين. إذا كان عندك شي تساؤل ولا شي موضوع بغيت تدوي عليه تا هو خليه تحت في الكومونتير. المهم نبداو على بركة الله. فوالا إخوان، هاد الفيديو تيتعلق بالمجال الفرعي 3 اللي هو كونيسونس اناتومو فيزيولوجيك اي بيوميكانيك دي زابيس. غتكون فيه تقريبا واحد 6 ديال لي بارتي باش ميكونوش فيديوهات طوال، فيديوهات ديال 10 دقائق، 6 ديال لي بارتي ساعة. تكون لميتي بجميع الأمور المتعلقة بالاناتومي فيزيولوجي بيوميكانيك. والإخوان سالينا بقى لينا المجال الفرعي واحد وجوج، هما كونيسونس تكنيكو تاكتيك دي APS et كونيسونس ريكلومونتير دي APS. المجال الفرعي 4 درناه، المجال الفرعي 5 تا هو تقريبا درناه. المجال الفرعي فيما يتعلق بدومين دو لا ديداكتيك اون APS دوينا لا بلانيفيكاسيون جيستيون ايفالياسيون بلانيفيكاسيون جيستيون دي سبور سكولير، ماشي يركزوش عليها بزاف ولكن غنديرو فيها واحد فيديو ولا جوج يكونوا خفاف. méthode d'animation des groupes de classe en EPS، هادي حتى هي غندويو عليها. المهم اخوان نبداو على بركة الله. وفوالا إخوان، اليوم غندويو على l'anatomie، les sciences biologiques en EPS اللي تتكون من l'anatomie و physiologie. حنا اللي تهمنا هو physiologie ديال الفور et l'anatomie fonctionnelle. مجموعة ديال الأسئلة غنجاوبو عليهم في هاد الفيديوهات. علاش لا سيونس بيولوجيك اون او بي اس؟ فاش تحتاجو سيونس بيولوجيك في الاو بي اس؟ Quelle science biologique en EPS؟ أين سيونس بالضبط بيولوجيك تحتاجو في الEPS؟ Comment la science biologique en EPS؟ Comment زعما كيفاش تقدر تأثر لي سيونس بيولوجيك على الممارسات الرياضية؟ Pourquoi les sciences biologiques en EPS؟ عندها 3 أهداف: ليدونتيتي، crédibilité scientifique، خدمو بطريقة علمية مع التلاميذ، ولذلك غتكون واحد الخدمة اللي غتمكن ماكسيموم دابخونتيساج. عندها هدف ديداكتيكي، هو نديرو واحد كونتوني، بريباريو في الدار واحد كونتوني اللي هو أديكا مع لي فور ولا المؤهلات اللي عند كل نيفو سكولير. عندها واحد الهدف بيداغوجي اللي هو السيكوريتي ديال ليليف، وهو هدف ضروري ومهم اللي تنعتمدو عليه في التربية البدنية اللي تهمنا هي سلامة التلميذ. لي سيونس بيولوجيك اون او بي اس، كاينين بزاف ديال لي سيونس بيولوجيك، ولكن اللي تنحتاجو حنا في لو بي اس هي فيزيولوجي اللي تتعلق فيزيولوجي دو ليفور فيزيك، كاينه l'anatomie هي l'anatomie fonctionnelle. كومون لي سيونس بيولوجيك اون او بي اس؟ زعما كومون فاش غينفعونا هاد لي سيونس بيولوجيك اون او بي اس؟ هاد لي سيونس بيولوجيك اون او بي اس تينفعونا في لا بلانيفيكاسيون، لا جيستيون، ليفالياسيون، باش نصايبو سيتياسيون دو بروتيساج. هادو كلهم تن اكسبلوطيو فيهم دو كونيسونس فيسيولوجيك اناتوميك انفلويونت. هادشي كله علاش؟ على قبل لا سيكوريتي دو ليليف. هاد فورماسيون اللي غندويو فيها على لاناتومي فيزيولوجي دو ليفور اون او بي اس غنجاوب على مجموعة الأسئلة. شناهي لاناتومي اون او بي اس؟ شناهي فيزيولوجي اون او بي اس؟ شناهي الغول ديال لي سيستيم اون او بي اس؟ كيل سون لي كاركتيرستيك كونتراكسيون مسكولير؟ ارتيولوجي اللي معرفاش هي العلم اللي تيدرس لي زارتيكولاسيون. ميولوجي اللي معرفوش تا هو العلم اللي تيدرس لي موسكل اون او بي اس. Quels sont les paramètres qui régissent l'échauffement en EPS? Quelles sont les bases et l'analyse de mouvement? Quelle relation entre les différents systèmes, filières énergétiques, les caractéristiques des différents mouvements en EPS, EPS santé, quelle relation أسئلة أخرى شي كله غنجاوبو عليه في فيديوهات إن شاء الله. المهم أخوان، الطريقة ديال العمل ديالنا دابا عرفنا أننا غنهتمو اللي تيهمنا حنا في l'EPS هي physiologie de l'effort et l'anatomie
فونكسيونيل. غنبداو فيديوهات الاولين غندوي فيهم على الاناتومي، فيديوهات الباقيين غندوي فيهم على لا فيزيولوجي. l'anatomie en EPS. غيطرح مجموعة الأسئلة. علاش نحتاجو pourquoi l'anatomie indispensable en EPS؟ باش ما نقدروش نتخلاو على l'anatomie en EPS؟ comment exploiter les connaissances en anatomie dans les séances d'EPS؟ كيفاش نقدروا يفيدونا هادوك لي connaissances في l'anatomie في الحصة ديالنا en EPS؟ غنجاوبو على السؤال الأول. quelle anatomie en EPS؟ l'anatomie fonctionnelle تتقاسم على جوج حوايج. كاين الاناتومي ستركتورال اللي فيها اوستيولوجي و ميولوجي. اوستيولوجي هو العلم اللي تيدرس العظام لي زوس. ميولوجي هو العلم اللي تدرس لي ميسكل. هادو بجوج كاينين في الاناتومي ستركتورال. علاش؟ حيت هما ستركتور زعما ديال الجسم. بيوميكانيك كل ما هو حركي. كاين موفمون spatio temporel et muscle moteur. هادو كاينين في ميكانيك. لا تنشوفو لي موفمون اللي تيقدر يدير كل موسكل على سميت المختلف الموفموات، لي موفمون اللي يقدر يدير الانسان، مجموعة ديال الاشياء اخرى. اناتومي فونكسيونيل et بيوميكانيك. شنو الاختلاف بين اناتومي فونكسيونيل ولا بيوميكانيك؟ L'anatomie fonctionnelle branche de l'anatomie basée sur l'étude des relations entre la morphologie et la fonction des parties élémentaires de l'organisme, soit tissu musculaire, soit l'organe, soit appareil, soit système. Les systèmes اللي كاين في الجسم. في حين أن la biomécanique étudie la propriété mécanique حركي. منا شي تكون هداكشي ما تيهماش. منا شي تكون كيفاش هداكشي تطرا هادشي ما تيهماش. اللي تيهمها هو كل ما هو حركي. mécanique dans l'organisme vivant. Il se spécialise dans l'étude de mouvements de corps humain et les mécanismes articulaires. mouvement اللي يقدر يدير الكور humain et au niveau de l'articulation. بعد ما فهمنا دابا الاختلاف بين l'anatomie fonctionnelle et biomécanique، غندوزو sujet de réflexion. À quoi servent les sciences biologiques en EPS? Quel cycle d'apprentissage nécessite plus de connaissances biologiques? Quelle relation entre les connaissances biologiques et les pédagogies différentes؟ هادو أسئلة تقدر تخمم فيهم بعد ما عرفت المعلومات الأولى. بعد ما عرفتي هادشي اللي دوينا عليه قبل تقدر تجاوب على هاد الأسئلة. منا تاخد واحد الفكرة ما تعرف يقدر يتحط لك شي سؤال ولا شي حاجة خاص بهادشي. هادو غير كيسيون دو ريفليكسيون. فوالا الأخوان، كان هذا هو الفيديو. نتمنى يكون الإعجاب ديالكم. هادي بارتي 1 اللي دوينا فيها على شنو، عطيتكم فكرة على شناهي لوطونومي، شناهي فيزيولوجي، شنو هو الحوايج اللي غندوي عليهم من بعد، شناهي لي دومين ديال هادو، حيت بنادم مكانش عندو فكرة على شناهي مثلا لوطونومي، شناهي فيزيولوجي، شناهو اش تخص، شناهو العلوم اللي كاينين في الاناتومي. تسمع بيوميكانيك ما عارف شناهي بيوميكانيك، سمع موفمون ما عارفش ان عندها علاقة بهادي. المهم كان هذا هو الفيديو. في الحلقة المقبلة غندويو على لي ديفيرونت سيستيم اللي كاينين في جسم الانسان، لي ديفيرونت ميسكل، لي سيستيم اوسو، لي سانتور سكابولير، بيلفيان. هاد كاع الامور غندويو عليها ان شاء الله في الحلقة القادمة. ما تنساونيش بصالح الدعاء ودير جيم وشي كومونتير وتابوني كنتي تابوني. الا عندك شي تساؤل شي موضوع بغيت ندوي عليه خليه تحت في كومونتير. نتلاقاو في حلقة قادمة ان شاء الله. كان معكم مصطفى فارومي من قناتكم قناة مصطفى او بي اس. انتظرونا في بارتي 2 من لوطونومي. تشاو.